حظك يا ملعونة. ليش توك من بين عيونك قطعت لي النفس شيت يخرب بيتك من حالك. روحي افتحي الباب، روحي روحي. يا رب تصبرني على هالمهابيل اللي عندي، انا عندي مهابيل بالبيت. اقسم بالله يا ابو بطيخ اذا بترجع بتعيدها لهي الحركة معناه كثير حبته انا. شوف انا ام عباده عم نهز الورد مشان شو منيحته على طاولة. انت ما مزح معي، ما تجي هنا وانا احبك عشان اعيش على حسك. حبيبي ده انت الدنيا وانا اموت لو غيري مساك. حبيبي دنيتي صافية وانت هدي هنا وانا احبك عشان اعيش على حسك. حبيبي ده انت الدنيا وانا اموت لو غيري مساك. مواهبك هي وفري لي اياها غير مطارح، خلصي بسرعة. حاضر امي حاضر، ما تحكي لي الهم. بدي هنا وانا احبك. يا شباب اليوم داخلين يا قاتل يا مقتول، كلياتنا عليهم روحوا. ادينا. لك صحيح عبادة؟ عبادة ما عم بشوفه، وينه؟ حبسته بالغرفة؟ حبست لك اياه بالغرفة واخذت منه تليفونه وخليته يحفظ، الامتحانات قربت. يا عيني عليكي، اصلا هذا الولد ما بيجي غير بهي الطريقة، طول بالك عليه الساعة والله لخليه جن، بده يحفظ، الله يطعمه يرسل هي السنة. هاي ممكن نتعرف؟ يخرب بيتك، جهازه ومسك التليفون بايدها، هي شكلها بتعرفني اكيد. انا اسمي عبادة، انت ايش اسمك؟ شيماء شيماء. هي الصورة اللي حاطيها صورتك؟ شيماء شيماء. طيب انت مرتبطة شيء؟ شيماء شيماء. يعني والله ما بعرف ايش بدي اقول لك، انت الصراحة احرجتيني كثير، يعني صدمتيني بردة فعلك، يعني ف يعني والله ما بعرف ايش بدي اقول لك، يعني كل هاي الكلمات يعني. طيب ما في مشكلة نتقابل يعني بشي مكان هيك face to face. انا بالنسبة لي ما عندي مشكلة، بجي باخذك بالسيارة، بس اهم شيء تكون تشبهي نانسي عجرم. ايش هالرضا كلياته؟ والله كلياته على بعض هيك بتدبك، يعني ما ما طبعا كلامي. ام عباده، ام عباده، انت متاكدة اخذت التليفون من الولد؟ ايه متاكدة، وحطيته هونيك بايدي. ليه بحب تسال؟ انا بايدي حطيته هون، ليش مستني ياخذه بدون ما يقول لي؟ لا اخذه الحقير، انا بفرجيك. طولي بالك امي، شو بدك تذبحي خروف انت؟ وحياة حياة ورندا على البرندة، بدي اكل قتل لحتى تفرق. تعال هون. شيماء شيماء ردي علي، ما قادر بتنفس. شيماء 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 مش وحش. شيماء مش وحش. ايش بك امي؟ ايش فيك؟ مين هاي شيماء ولا تقول عنها؟ احكي لي اشوف يلا. هي على انام لك امي، هي انسة التعبير بالكلية عطتنا فقرة عن اسم شيماء، وانا كنت عم بحضر موضوع على هذا الاساس مشان ما انسى الاسم يعني. بس عليك العوض ومنك العوض، عليك العوض ومنك العوض، ليش انا الي غير العوض؟ مين عوض امي؟ اندفس اندفس يخرب بيتك من حالك، انا عندي بالبيت شلة مجانين. الو ايه يا عمري، يلا عم بلبس جاي اقابلك مباشرة، يلا مسافة الطريق بكون عندك بس يلا. يخرب بيته ذكر ما يدخل على البنطلون. ايش هالطقم الصيفي الخريفي الربيعي الشتوي؟ ايش هالتطبيق المطبقة حاطط جنابك انت ايش في؟ بدي اروح اقابل واحد من رفقاتي امي، ماني مرتاحة لهالتطبيقة كلياتها بس ماشي، روح ولا تأخر، لا تأخر طلع، فهمت علي ما هيك؟ حاضر حاضر خلص ولا يهمك. الو يا عمري، انا هلا اشغل سيارتي واجيكي مباشرة، مسافة الطريق بس.